لك ايه نيه المشرع لما بيجي بيبقى في تضارب في التفسير. فبنشوف بنرجع لنيه اللي شرع القانون. مرجعيه المصدر هو مجلس الاداره والجمعيه العموميه. تمام. فاللي شرع القانون ذاته او اللي شرع اللائحه الجمعيه العموميه ومجلس الاداره قال لك على يومين، يبقى خلاص تسكت اللجنه الاولمبيه وما كانش في داعي انها تفسر وتعمل هذه البلبله دون داعي، وخصوصا ان ما فيش نص صريح بيقول لك يوما واحدا. فكلمه اليوم اللي موجوده حضرتك في نص الماده 12 معناها الميعاد الذي يحدده مجلس الاداره، حدد على يوم او يومين او 3 حسبما يتراءى ليه، لان هو اللي شرع هذه اللائحه. والدليل على كده ان هو لما حب يخصص ويحدد مدد معينه او ايام معينه قال لك يومين فين يا فندم؟ في الجمعيه العموميه اللي يكون فيها انتخابات. فانت ما تكلمنيش بقى وتقول لي اصل يوم ويومين والكلام اللي حصل دوت، بالعكس ده ادانه للتفسير بتاع الاوبان اللجنه الاولمبيه، ده في ادانه. الادهى من كده بقى في حاجه غريبه قوي. ان بقى لنا احنا 20 يوم المستشار مرتضى داعي للجمعيه العموميه. ليه قبل الجمعيه العموميه ب5 6 ساعات او 7 ساعات يصدر هذا القرار ببطلان الجمعيه العموميه؟ ليه دايما قبل موضوع الاستاذ هاني العتال يصدر قرار بخروجه او دخوله قبل انعقاد الانتخابات بيوم؟ ايه السبب؟ يعني السبب ده ايه سببه؟ ايه دايما لازم الزمالك يكون فيه كده بلبله، لازم يحدث بلبله، لازم يستفز المستشار مرتضى منصور، لازم عشان يبقى مش عارف. انا لحد دلوقتي مش مدرك ايه اللي بيحدث. امور ماشيه طبيعيه جدا، الراجل دعا الجمعيه عموميه غير عاديه وجمعيه عموميه عاديه ونفذ صحيح القانون اللي موجود في اللائحه، ثم فوجئنا بتفسيرات. يا ريت نصوص صريحه مثلا نقول انها مخالفه، تفسيرات. وفي حاله وجود تفسيرات والتضارب نرجع للي شرع نفسه هذه اللائحه نشوف نيته ايه. وبالتالي لقينا ان نيته افصحت على ان في يومين. والكلام ده انا مش بقوله ان انا بطلع منه من موضوع اليوم او يومين، لا بالعكس، ده انا بتكلم ان المشرع نفسه او اللي شرع اللائحه سابها عايمه، قال لك اليوم الذي يحدده، وجه بعد كده دعا للجمعيه العموميه العاديه وغير العاديه اللي ما فيهاش انتخاب. عايزين ناخد سياده المستشار راي الكابتن جمال، هو احد رموز ونجوم نادي الزمالك، وايضا يعني رايك يا كابتن جمال في اللي بيحصل؟ والله يعني سياده المستشار وضح لنا حاجات كتيره جدا جدا. يعني طالما لائحه خاصه واحنا او اللي هم محددين زي ما حضرتك قلت المده، ليه انا بس هي الحته بس اللي سؤال كده نساله كراي ليه البلبله في اتكلمت فيها يا فندم، حته ان ليه اخر ثانيه؟ ليه اخر ثانيه؟ ليه ما بيتقالش قبليها ب10 ايام باسبوع رفض، فيبتدي بقى في مناقشات وفي اوراق بتروح واوراق بتيجي وفي طعن وفي ليه اخر ثانيه؟ ليه؟ هل مقصود بيها نادي الزمالك بس ولا ولا دايما يردوا؟ لا، الامر يا كابتن جمال لما يقرر يبقى في قصد. الامر لما يقرر على نفس النهج ونفس المنوال، احنا اتعلمنا كده فاكتر من واقع يعني من هذا الامر يبقى في قصد. مش هنقول في خطأ او ان في نوع من اعمال القانون، لا في قصد. انت عارف ان الساحه ملتهبه، الساحه الرياضيه ملتهبه، عارف ان نادي الزمالك في امور ملتهبه جدا وجدا، فاذا لازم اتعامل مع الموقف بطريقه افضل من كده. على الاقل لما يحدث حاجه زي كده ينظر، مش اجي على اخر ثانيه واروح مدي قرار. لكن للاسف طبعا يعني اللي بيحدث ده طبعا خارج النطاق الطبيعي تماما. ولكن الجميل في الموضوع هي الاعداد الهائله اللي جت في الجمعيه العموميه النهارده ولسه كمان بكره. فده ان دل فبيدل على ايه؟ المستشار مرتضى ونادي الزمالك ان شاء الله ماشي في الطريق الصحيح والطريق القويم بفضل الله. انت كنت موجود يا سياده المستشار طول اليوم كاحد اعضاء الجمعيه العموميه لنادي الزمالك. اوصف لنا كده حضرتك المشهد، عشان في بعض يعني جبنا الزميل كريم ابو حسين ناقدنا الرياضي وقال ان في شائعات كتير جدا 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 طالت نادي الزمالك كمان في هذا اليوم بجوار يعني خطاب الاولمبيه كمان. يعني قالوا ان الدكتور حازم ياسين هرب والراجل كان موجود، المستشار مرتضى رد وقال ان حازم ياسين موجود في الجمعيه العموميه في نادي الزمالك، وقالوا حاجات تانية كتير جدا. فحضرتك رد لنا كده اليوم كان عامل ازاي؟ يا فندم كل قول اتقال في غير موضعه الصحيح سوف يحاسب قائله قانونا، لان الامور اصبح فيها انفلات غير طبيعي.
ولعلك طبعا كدكتور طارق وكيل لنقابه الاعلاميين بقت شاهد عيان في هذا الموضوع وداخل في هذا الامر وتعلم كل كبيره وصغيره. امبارح اتقال في احدى القنوات دكتور حازم ياسين هرب، امبارح ابتدى ان حد يتكلم على كابتن هاني زاده. ليه ما نتكلمش على الايجابيات بتاعت هاني زاده ان هو راح سويسرا عشان يمنع كارثه في خصم 6 نقاط من نادي الزمالك عشان يحل مشكله، ولما يرجع نتكلم في الامور القانونيه. ليه دايما بنقحم النيابه العامه؟ وللاسف انا برضو في جزئيه لازم اتكلم فيها وانا بناشد النائب العام في هذه الجزئيه. احنا النهارده شايفين ان الامور المتداوله في الاعلام كلها خاصه بقضيه نادي الزمالك، وكله بيتقول من خلال معلوماته على الرغم من ان مفيش ورقه رسميه او محضر رسمي بين ايدي هؤلاء. وبناء على هذا التقول يا فندم وبناء على كذا بيزيد الاستفزاز عند المستشار مرتضى منصور، ويبتدي ان هو طبعا يخرج عن شعوره. فليه بناشد النائب العام انه يمنع او يحظر التحدث او النشر في قضيه نادي الزمالك، وخصوصا انها قضيه عامه. القضيه ديت من كتر التحدث فيها ممكن تؤدي في الاخر الى مصائب وكوارث وجرائم، والوضع واضح جدا. انت شايف يوميا على بعض القنوات او احدى القنوات بالتحديد بتتكلم يوميا على قضيه نادي الزمالك، والنيابه العامه قالت والنيابه العامه ما قالتش، والموضوع يطلع المستشار مرتضى منصور يستفز بطريقه غير طبيعيه، يبتدي يتلفظ باقوال نتيجه الانفعال نتيجه الاستفزاز. الله، طب ما نمنع لنفسنا هذا الموضوع ويصدر قرار من السيد النائب العام المحترم بحظر النشر في هذه القضيه. ايه المشكله ان يصدر هذا القرار؟ انا بناشد سيادته بصفتي راجل قانون وهو يعني اعلم بهذا الوضع انه يصدر قرار بعد اذنه بحظر النشر في هذه القضيه ويمنع تماما التحدث في هذه القضيه تماما. خليني بقى اقول لحضرتك وزيد من الشعر بيت والكابتن جمال معانا اهو ان اللي بيحصل ده كمان ده خرق لميثاق الشرف الاعلامي، لان القضايا المنظوره امام المحاكم التي لم يكن فيها حكم نهائي او قيد التحقيق في النيابه العامه ممنوع تداولها وتناولها والنقاش فيها في ميثاق الشرف الاعلامي. فده خرق يا فندم، والمشكله مش في الناس اللي بتتكلم، هي المشكله في الناس اللي بيصيبها الضرر، انها بيصيبها الضرر وتصمت. هناك خطابات رسمية ومذكرات لابد أن تخرج عن كل المتضررين للجهات المختصة أو المنوط بها محاسبة هؤلاء. مع احترامي يا فندم يا دكتور طارق، المشكلة كمان مش في التحدث، المشكلة اللي بيتحدث ليس له علاقة بالقانون، فتلاقي التفسيرات أو ولا بالإعلام، لا علاقة بالقانون ولا بالإعلام تماما ويلصقوا بالقانون. فدي كارثة في حد ذاتها. يعني أنت النهارده إعلامي اكيد طبعا مش قانوني ولا ليه دعوه بالقانون، بيتكلم في الامور القانونيه بطريقه مستفزه، فهذا خطا وخطا جسيم جدا. ازاي الوضع ده يباح او يستقيم بهذا الوضع؟ ولذلك فعلا القانون الجديد نص على هذا المنع ويا ريته فعل. الطرق القانونيه موجوده يا فندم، ويا ريت يعني تتخذوها على وجه عاجل تجاه هؤلاء الخارجين، لان دول اساسا كمان مش اعلاميين، لا معاهم تصريح لمزاوله المهنه ولا معاهم يعني عضويات من النقابات المختصه. فيعني هناك مخالفات كثيره جدا لابد ان انتم يعني تتصدوا ليها.